السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ النهارده ان شاء الله مش هنضف البوتاجاز ولا حاجة، أنا بس بوريكم البوتاجاز عشان احنا هنعمل هنغير الفونية. انا بس كنت عايزة اوريكم الاول. بصوا العين دي عندي بتدخن ازاي، مبهدلة لي الحلل بصراحة. عايزة اوريها لكم برضه اهو، مبهدلة لي الحلل خالص. فان شاء الله هعلمك ازاي النهارده تغيري الفونية بقى بطريقة سهلة جدا. انا اتعلمتها من بابا الله يديله الصحة يا رب، هو اللي كان جه غيرها لي مرة. طريقه سهله جدا ومش هتاخد معاك اي وقت، وهتوفر عليك ان تدخلي حد غير بيتك يعمل لك اي حاجه انت عايزاها. اهي رحت عند الراجل، اي راجل بتاع اللي هي قطع الغيار، الخلاطات والحاجات اللي زي كده والبوتاجازات. قلت له عايزه طقم فوني لبوتاجاز فريش، حسب البوتاجاز بتاعك يعني نوعه ايه، وبيديكي 5 فونيات كده مع بعض اهو. 5 فونيات دول ب 15 جنيه بس. كل اللي هنعوزه، هنعوز بنزة ومفك، وفي ابره كمان اسمها ابره الفوني، ابره للفونيا مخصوص، مش عارفه بجنيه تقريبا او ب2 جنيه، ممكن تشتريها برضو من عنده. انا للاسف ما لقيتهاش عندي، ممكن نجرب. الابره دي بتخليك بتوسعي بيها الفونيا، يعني لو الفونيا ضاقت ولا حاجه بتوسعي سنه عشان تشتغل معاك. يعني اول حاجه نشيل انا ما رضيتش اغسل البوتاجاز عشان كده كده هنضفه. فاول حاجه هعملها هشيل العيون وهشيل الحوامل، وهرجع لكم تاني. اهو يا حبايبي انا شلت كل العيون والحوامل اللي عليه زي ما انت شايفه. هتلاقي عندك في البوتاجاز بتاعك او اي بوتاجاز فيه مسامير اهي، في هنا 2 هنا اهو، و2 اهو هناك اهو، واحد اهو وواحد اهو. بس هنفك المسامير دي بالمفك بتاعك، مفك اللي هو عامل زي الصليبه ده، مش عارفه اسمه ايه اهو. هنفك المسامير دي كلها، بتتفك بمنتهى السهوله على فكره، ما هيش صعبه ولا حاجه. اهي جيب المفك كده بس، وهنلف كده هنلاقيها طلعت على طول. انا بحب اتعلم كل حاجه ببيتي، عشان انا اللي بيخليني ان انا اعمل كده ان انا بغلب ان انا الاقي صنايعي يجي لي بيتي. فقلت ليه يعني، بابا ربنا يديله الصحه والصحه بعيد عني يا رب، بعيد عن البلد تانية، يعني هو اللي علمها، يعني جه مره عملها قدامي. فخلاص انا عرفت الطريقه. المسمار اهو، خلي بالك المسامير دي يعني اللي تفكيه تحطيه في طبق جنبك، عشان ايه ما الدنيا ما تبهدلش، وعشان ما يضيعش كمان، يبقى ايه كل حاجتك في مسامير. هفك لك واحد كمان اهو، او هفكهم كلهم هو بنفس الطريقه، هم الاربع مسامير دول بس. هفكهم كلهم وهنشوف هنعمل ايه. بصوا يا حبايبي انا كده خلاص فكيت الاربع مسامير اهمت. ده بيتشال اهو. بصوا مفك المسامير اللي فوق ده بيتشال بمنتهى السهوله. هتشيليه كده بالراحه اهو. بصوا بيتشال اهو، وترفعي على ورا اهو. ده البوتاجاز من جوه. ايه رايكم؟ ايه رايكم في المنظر الحلو ده؟ احنا بننضف من فوق بس، يعني كل حاجه بتقع في البوتاجاز من جوه يعني للاسف يعني. دي طبعا حاجات واقعه حوالين العين من جوه، ده كله هيتنضف. اوريكم ازاي واحده واحده اللي احنا نعملها اصلا. هجيب بس السكينه وبالمكنسه طبعا هنشفط كل القرف ده. هجيب بس سكينه عشان اشيل الحاجات اللي حوالين العيون دي اهو. بصوا هي الاكل والدهون، لانك طبعا مش هتعرفي تخشي جوه البوتاجاز يعني اهو. انا بقالي فتره كبيره خالص ما عملتش البوتاجاز، هو يتشال يعني ما تقلقيش اهو. لحد ما توصلي، هو هنا دي مربوطه في دي بمسمارين، مسمار اهو ومسمار اهو، انا شايفاه. هنيجي على العين اللي انا عايزه اوريها لكم الاول اهي. هي دي اللي انا ولعتها لكم في الاول ودخنت ان شاء الله. يعني هنجرب فيها في الاول. طبعا بتشيلي فيشه لو فيشه بتشيلي فيشه البوتاجاز اهو. اهو كل ده بيطلع اهو. بس كده هنعمل ايه بقى؟ ده زي ما انا قلت لك، ديت مسمار اهو ومسمار اهو. هنفك المسمارين دول بس. المسمار اهو يا حبايبي انا فكيته بالمفك
برضو خليه في العلبة اللي فيها حاجتك، عشان مفيش حاجة تضيع لا قدر الله كده ولا كده. في مسمار زي فك مسمار اهو، وفي مسمار كمان اهو. هو مش واضح من كتر الدهون بس انا شفته اهو. حطي في المفك وتلف، هيلف يطلع معاك على طول. طبعا يعني مش عايزه اقول لكم على، تحس ان انت دخلت مغامره. طيب بصوا اهي الماسوره اتشالت. الماسوره ايه اتشالت، هتسحبيها بالراحه كده واحده واحده لبره اهي لحد ما تطلعيها. دي الماسوره بتاعت اللي فيها الغاز. طبعا هتسلكي وتنضفي ده كله عشان في، بصوا بتنزل ايه اي حاجه كاتمه الغاز مش كويسه اهي، كله ينزل اهو يا حبايبي. بس اللي بعد كده انا عايزه اوريك الفونيا فين. هشيل بس الموبايل عشان اوريك الفونيا موجوده فين اهي. الماسوره كانت راكبه داخله من هنا كده، معديه العين اللي قدام اللي بتولع اهي. دي الفونيا بتاعتها اهي قدامها اهي. كل الهكتميه بتبقى مفكوكه اصلا اهي. هتفكها كده اهو. دي الفونيا القديمه اللي هي باظت، يعني اللي كان بتنفس وكده باظت. هنرميها، هنركنها في جنب تاني خالص، وهنجيب فونيا جديده من الكيس اللي انتوا شايفينه اهو. هو راجل قال لي، بقول له يا مقاسات يعني ولا ايه، قال لي لا يا مدام كلهم بيركبوا عادي. فهجرب ايه واحده واحده. بسم الله الرحمن الرحيم. هما دول 5 فونيات ال5 عيون المفروض. هجرب واحده واحده بشوف. هجرب دي بمنتهى السهوله، ما تفكتش معاكي بايدك، بتفكها بالبنزه. عشان كده انا قلت لك هنجيب البنزه اهي. هتحطها كده اهو وبتربطي وتلفيها بايدك، بتتلف بس. شفتي؟ ولا تقولي بقى سمكري ولا حد غريب يخش بيتنا ولا تتذلل حد، لان انا والله اللي خليني احب الحاجات ديت ان انا بتذلل. انا مش قبل ما هربط هجرب بس الاول، بتذلل الصنايعيه عشان يجي يعملوا لي حاجتي. اللي هنعمله ايه بقى بعد كده؟ دي الماسوره اهي ونفضناها كويس، ما عادش فيها حاجه اهي. هندخلها من هنا بالراحه تاني مكانها اهو. اكنك هتركبيها يعني بس، وتدخلها كده. ونجرب قبل ما نعمل حاجه، نجرب. امسكها بس بايديها كده اهو. هنجرب ازاي بقى. هنركب عين عليها نشوف الفرن اللي احنا جبناها كويسه ولا مش كويسه. هنركب العين بتاعه البوتاجاز عليها اهو ونجرب. بسم الله. بصوا الولعه ظبطت خالص ازاي. ايه رايكم؟ لا سحر ولا شعوذه. اهو ايه رايكم كده؟ حلو صح عن الفرق الاول كتير اهي. ولا سحر ولا شعوذه، بس حاجه كده بالصلاه على النبي. ساجده بتضحك. هنعمل بقى ايه اهو. ولا اغير واحده؟ مش هشوف واحده تانية برضه اغيرها، يمكن دي واسعه شويه. هخلي دي العين الكبيره اللي هناك دي اهي. نزلت دي كده اهو بالراحه. اشيل الفونيا. انا عايزه اوريك مثلا لو مش عاجبك البلعه يعني اهي. هشيل الفونيا بالراحه اهو. احطها هنا وجرب واحده تانية. الموضوع كله مش هياخد معاك نص ساعه. هتصلحي بوتاجازك وتخليه، مش عايزه تغيري العيون ديت، تفك الفونيه ديت في ابره اسمها ابره تسليك الفونيه. هتلاقيها عند الراجل اللي بتجيب من عنده الحاجات دي برضه بالابره كده، وتديها سنه غزه سنه هنا كده وهي مكانها سنه كده اهو. وجربي برضه زي ما انا وريتك اهو. هنركب البتاع تاني ونركب العين اهو. نجرب دي القديمه. نخليها هنا عشان ايه
يبقى احنا عارفين. بسم الله. دي احسن ولا التانية؟ غالبا الاتنين زي بعض. فخلاص انا هركب واحدة فيهم. انا ركبت ديت هثبتها وهوريكم هنعملها ازاي ان شاء الله. خلاص انا ركبت الفونية واستقريت عليها اهي بالبنسة كده وهجمد عليها اثبتها يعني زي ما بيقولوا اهي. بس او ممكن حتى بايدك والله اهي، مش مستاهله بنس. ونرجع الماسوره مكانها. اهي تدخلها كده اهو. بس نرجع الماسوره مكانها والمسمارين اللي احنا خلعناهم ونركبهم تاني. امشي عين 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 كده. مش عجبتك جربي ال5 فونيات لحد ما واحده تظبط معاكي. اهي ركبت اهي. هركب المسمار التاني ونشوف واحده كمان. العين اللي جوه برده اهيت اللي هي قصاد ديت، احنا خلاص خلصنا دي. العين اللي قصاد ديت اهي. فكيت المسمارين برده اللي كانوا هنا وبالراحه لحد ما تطلعي الماسوره. تقوليش اول حاجه تفضي الماسوره وتسلكيها كده. اي حاجه جواها الحاجات اللي جواها ديت بتخليها تتكتب برده. اي حاجه جواها تطلعها كده بالسكينه. انا هوريكم عينين اتنين بس وانتوا طبعا عارفين عشان الفيديو ما يطولش يعني. اهو اهو سلكت من جوه ازاي. انا عايزه اوريها لكم اهي. الفونيه بتاعتها اهي. احنا خلصنا دي. الفونيه بتاعتها اهي هتتفك واركب غيرها اهو. يا حبايبي انا خلصت كل العيون وركبتها قبل ما اقفل البوتاجاز عشان اجرب. لازم تركبيها قبل ما تجربي. كنت عايزه اقول لك على حاجه. لو مش عايزه تخلعي الفونيه اللي متركبه في البوتاجاز هنا هيبقى شكلها زي كده. بتجيبي الابره، ابره التسليك تقريبا بجنيه تقريبا، وبصي بالراحه خالص في الحته دي كده اهو. تاخد مخرومه اهي. مش عارفه الكاميرا باينه ولا لا. مخرومه اهي بالراحه خالص كده اهو. وتلف لفه كده بسيطه. هي كده هتوسع او هتتسلك. بس زي ما انا قلت لك هنجرب دلوقتي مع بعض نشغلهم. بسم الله الرحمن الرحيم. اهي بصوا اتغيرت خالص ازاي اهي. ههديهم عشان ما يسخنوش اهي. نروح على هناك اوريهم لكم برضو. احنا هنا صحيح اهي. ودي اهي. ديت بتعمل ولع صفر من جنب عشان العين عايزه تنغسل دخل فيها حاجات يعني. فانا قلت مش هغسلها دلوقتي اهو. انا حبيت اوريكم اهو. اهو النور شديد اهي اهي. ولا تدخلي حد بيتك غريب ولا انت ولا تتذلي لحد. بس كنت عايزه اقول لكم على حاجه كمان قبل ما نقفل البوتاجاز. احنا خلعنا دي نربطها تاني. بصي اهو هوريكم الصوره دلوقتي اهو. بمنتهى اهي مخلوعه اهي. بتركبها كده اهو اهي خالص اهي. بتدخلها كده اهو المجرى بتاعها وقدام الفونيه كده اهو. بتركبيها لحد اهي. تجيب المسمار الفتحه قدام الفتحه وتحط المسمار بتاعها بحيث انك تربطيها اهو. وبالمفك بس خلاص. بصوا خلاص اتاكدي قبل ما تقفلي البوتاجاز ان انت عملتي كل العيون. ان انت ربطتي كل المواسير. دي اسمها مواسير. ربطتي كل المواسير. كل اللي هنعمله بقى ان احنا ايه هننزل الغطا اللي احنا عملناه. هنزله معاكم اهو. بسم الله الرحمن الرحيم اهو.
تظبطي الفتحات اللي هنا قصاد بتاعه الاشعال الذاتي ديت في كل واحده لحد ما ينزل. خلاص يا حبايبي انا نزلت البتاع ده اهو. هو له مسامير زي ما انا وريتكم اهي. هتدخلي المسمار قصاد المجرى كده اهو وتربطي. ممكن تخلي بس معاكي كشاف عشان تشوفي جوه كويس اهو. ظبطت المسمار، هو له مخروم له من جوه مجرى من جوه. اظبطي بس المسمار على قد يدخل بس في المجرى وبالبتاع بالمفك. بس خلاص هو كده سيبته. هنركب بقى ال4 مسامير عشان دي ما تطولش عليكم وهرجع لكم. انا خلاص يا حبايبي ركبت ال4 مسامير اللي كنت بقول لكم عليهم، وثبت ده في البوتاجاز بيثبت بال4 مسامير زي ما انا قلت لكم. انت بس المسمار له مجرى قصاده جوه بكشاف، حتى لو مش شايفه بكشاف كده بص تدخلي عند المجرى قصاد المجرى كده وتربطي بالمفك هتربط على طول وخلاص. انا ركبت العيون اهو، لسه طبعا هغسلها بس قلت اوريكم الاول قبل ما اغسلها واغلفها العيون شكلها ازاي. هولعها قدامكم. البتاع دي هرت صبعي الولاعه دي. كرهت الولاعات والله العظيم اهي. لان اللي هناك اهي الحمد لله ولعت بسرعه اهو. بصوا العين هناك دي بتطلع اللون اصفر عشان لسه عايزه تتغسل، يعني العين جواها فيها حاجات سودا مكتماها يعني، عشان كده لسه ان شاء الله هغسل ده كله. او العين اللي في النص اهي، ودي العين اهي ما شاء الله دي جديده خلاص برضو عندي دي ودي. ودي العين الصغيره بتاعت القهوه، ودي العين اللي كانت بايظه اهي، كانت بتفج كده وكانت بتبوظ الحاجه خالص مبهدله الدنيا، فالحمد لله صلحتها وغيرتها. انت احسن من 100 صنايعي، انت احسن من 100 حد. حطي بس في دماغك الحاجه انك عايزه تعمليها وهتعمليها والله ان شاء الله. ان شاء الله الفيديو الجاي مفاجاه برضو، حاجه كده في بيتك اخليكي تصلحيها او تجدديها. ممكن الراجل ياخد منك 400 500 جنيه هتعملها انت ب 40 50 جنيه. انتظروا ان شاء الله الفيديو الجاي اللي بعدها باذن الله. حبه فيديوهات كده اربعه ازاي نصلح بيتنا يعني. اتمنى اكون فدتكم، او انا بعمل الموضوع ده والله على طول على طول، لما حاجه عندي بتبوظ بعملها على طول. اتمنى اكون فدتكم، اتمنى اكون فدت منكم باي حاجه. دعوه حلوه من قلبكم كده ان شاء الله. اشوف وشكم على خير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.